بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمان يا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكيزان إني أرى في وجهك المتهلل شأنا يفوق شمائل الإنسان وقد اقتفاك أولو النهى وبصدقهم ودعوا تذكر معهد الأوطان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني صادفتهم قوما كروث ذلة فجعلتهم كسبيكة العقيان حتى الفناء بر كمثل حديقة عذب الموارد مثمر الأغصان عادت بلاد العرب نحو نضارة بعد الوجاء والمحل والخسران يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني لا شك أن محمدا خير الورى ريث الكرام ونخبة الأعيان والله إني قد رأيت جماله بعيون جسمي قاعدا بمكاني إني لقد أحييت من إحيائه وهن لإعجاز فما أحياني يا رب صل على نبيك دائما في هذه دنيا وبعث ثاني يا سيدي قد جئت بابك لاهفا والقوم بالإكثار قد آني انظر إلي برحمة وتحنن يا سيدي أنا أحقر الغلمان يا حبي إنك قد دخلت محبة
في مهجتي ومداركي وجناني من ذكر وجهك يا حديقة بهجتي لم أخل في لحظ ولا في آني جسمي يطير إليك من شوق على يا ليت كانت قوة طيراني جسمي يطير إليك من شوق على يا ليت كانت قوة طيراني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني